من طفل اسمه محمد أصر والده على تعليمه مهنة الخياطة إلى قائد للأسطول الجزائري اسمه الرئيس حميدو، وبحار أرعب الأوروبيين والأمريكيين الذين تسابقوا لإقامة الصلح معه. سيطر على البحار لأكثر من 25 سنة، أخضع فيها كلا من أوروبا وأمريكا، وجاب أسطوله البحار حتى وصلت عملياته إلى اسكتلندا. فقد كان ينتقم من الأوروبيين في المشرق في حال تعرضوا للمسلمين هناك، من خلال هجوم بحارته عليهم في المغرب، والذي تجاوز عددهم 130 ألف بحار. في تلك الفترة أطلق الأوروبيون على البحارة الجزائريين لقب القراصنة، لكنهم لم يكونوا كذلك، وإنما كان هدفهم الجهاد لحماية شواطئهم وتجارتهم. وكان يشهد للأسطول الجزائري بقوته حتى قبل قدوم الرئيس حميدو، لكن الرئيس حميدو كان أقوى الرياس الذين قادوا الأسطول الجزائري إلى المجد. استسلمت أوروبا لأوامره وكانت تنفذ ما يطلب منها، لكن أمريكا الدولة الفتية حاولت عدم الانصياع للأوامر، فكسر شوكتها وأجبرها على دفع ضريبة سنوية باهظة، ولقنها درسا ما زال صداه إلى اليوم. فهو من كان سببا في تأسيس القوات البحرية الأمريكية، أو ما بات يعرف اليوم بالمارينز. فمن هو الرئيس حميدو؟ وكيف أخضعت البحرية الجزائرية في عهده العالم أجمع؟ ولد محمد بن علي الذي سيلقب فيما بعد بالرئيس حميدو في الجزائر سنة 1770 ميلادية. كان والده يعمل خياطا، ولذلك بدأ بتعليمه مهنة الخياطة في مرحلة مبكرة من حياته لتكون مهنته المستقبلية. لم يخيب حميدو ظن والده فيه، فبدأ بتعلم الخياطة وأتقنها، لكنه كان يستغل فترة ذهابه إلى ورش الخياطة ويهرب إلى ميناء الجزائر ليشاهد السفن الراسية في الميناء، ويجلس مع البحارة ويسمع قصصهم ومغامراتهم. في سن 10 تخلى حميدو عن الخياطة، وبدأ عمله الجديد في البحر مع البحارة الجزائريين. خلال وقت قصير أتقن حميدو فنون البحرية، ونال إعجاب البحارة الجزائريين لذكائه الحاد. ووصفته المصادر الأوروبية بأنه كان رجلا متوسط القامة، لكنه قوي، يمتلك بشرة بيضاء وعيونا زرقاء وشعرا أشقر. أثبت حميدو نفسه بين البحارة، وترقى من بحار إلى ضابط ثم إلى أمير للبحرية وهو في سن 25. تزامن صعود حميدو مع قيام الثورة الفرنسية واستلام نابليون للحكم، لتغرق أوروبا آنذاك بفوضى عارمة. استغل حميدو هذه الظروف لتقوية الأسطول الجزائري، وكانت أولى انتصاراته البحرية عندما استولى على السفينة البرتغالية وأسر 282 من البحارة الأوروبيين الذين كانوا على متنها. كان يطلق على السفينة اسم البرتقيزية، وهي سفينة مسلحة ب44 بندقية. لم يتوقف حميدو هنا، بل عاد واستولى على السفينة الميركانا الأمريكية، وهنا أصبح لحميدو أسطوله الخاص المكون من 3 سفن حربية، وهي سفينته الخاصة التي سماها بمسعودة، وكل من السفينتين البرتغالية والأمريكية. بدأ حميدو يعيد الانتعاش للبحرية الجزائرية من خلال انتصاراته المتتالية، ووصل عدد البحارة الذين عملوا تحت إمرته إلى أكثر من 130 ألف بحار. ومن أشهر السفن الحربية الجزائرية التي كانت تحت إمرته هي رعب البحار ومفتاح الجهاد والمحروسة. ذاع صيت حميدو وكبر شأنه، فاستدعاه الداي باشا حسن وهنأه على انتصاراته وكلفه بمهام أثبت جدارته من خلالها. ففي سنة 1797 أسند الداي حسن إلى حميدو قيادة سفينة غراب، والتي كانت أضخم سفينة في الأسطول الجزائري. في تلك الفترة تسابقت الدول الأوروبية لإقامة الصداقات والمعاهدات مع الجزائر،
وذلك لضمان أمان حماية أساطيلها البحرية، إلا الولايات المتحدة الأمريكية التي اعتقدت أنها قادرة على مواجهة الرئيس حميدو. أمريكا تخضع لأوامر الرئيس حميدو. بعد حرب طويلة استمرت لمئات السنوات، وقعت كل من إسبانيا والبرتغال معاهدة سلام مع الجزائر سنة 1791. بعد الاتفاقية استولت السفن الجزائرية على طول المتوسط وعرضه، وكانت تتحرك بأريحية تامة. وكانت السفن التابعة للدولة الفتية آنذاك الولايات المتحدة الأمريكية هدفاً للجهاد البحري الجزائري. فاقترح السفير الأمريكي في لندن آنذاك جون آدمز عدم معاداة الأسطول الجزائري وشراء السلم مع الجزائر، لكن توماس جيفرسون وزير الخارجية الأمريكي اعترض على ذلك، وطالب بإنشاء أسطول بحري لفرض احترام الجزائر للأسطول الأمريكي. خلال هذه الفترة بدأت أمريكا ثورتها ضد بريطانيا، وبدأ توماس جيفرسون بقيادة حملة دبلوماسية لشن حرب كبيرة ضد البحرية الجزائرية. هذا ما دفع الجزائر إلى إعلان الحرب على أمريكا، وحجز سفينتي ماريا ودوفين وأسر 21 بحارا أمريكيا. لجأت أمريكا مجددا إلى الأوروبيين الذين اقترحوا عليها الاعتراف بسيطرة الجزائر على البحر المتوسط. وبعد مفاوضات طويلة جرت بين الطرفين، وقعت أمريكا أخيرا سنة 1795 معاهدة مع الجزائر تقضي بدفع الولايات المتحدة مبلغ 642,500 دولار، بالإضافة إلى ضريبة سنوية تدفع على شكل معدات بحرية. لكن توماس جيفرسون الذي سيصبح رئيس أمريكا القادم ما زال مصرا على تنفيذ فكرته التي تقضي ببناء أسطول أمريكي، وكان له الفضل بإنشاء قوات المارينز الأمريكية التي نعرفها اليوم. في عام 1814 انتهت الحرب رسميا بين أمريكا وبريطانيا، واستغلت أمريكا ذلك للتوجه إلى المتوسط بأسطولها الجديد لتغيير المعادلة. قاد الأسطول الأدميرال البحري ديكاتور، وكان من المهام المكلف بها إجبار الجزائريين على تقديم اعتذار لأمريكا واسترجاع الأسرى والقضاء على الرئيس حميدو. لم يتعرف الرئيس حميدو على الأسطول الأمريكي إلا عندما اقترب منه، فكانت مفاجأة له ولأسطوله الذي لم يكن مجهزا لخوض حرب كبيرة. توفي الرئيس حميدو في تلك المعركة، وألقيت جثته في البحر بناء على طلبه ليكون البحر قبرا له. بعد وفاته بسنوات خرج الأسطول الجزائري رسميا عن الخدمة في معركة نافارين البحرية سنة 1827، وبعدها تعرضت الجزائر إلى الغزو والاحتلال الفرنسي لأزيد من قرن. رحل حميدو بعد أن فرض سيطرته على البحر لأكثر من 25 سنة، وإلى اليوم ما زال الجزائريون يحتفلون بحميدو وإنجازاته، فهناك العديد من الأماكن الموجودة في الجزائر تحمل اسمه، كما أن تمثاله يزين وسط العاصمة الجزائر، وهناك فرقاطة عسكرية تحمل اسمه. وفي كل عام تجري القوات البحرية الجزائرية تمرينا في البحر يسمى بتمرين الرئيس حميدو.